دلوقتي بتقولي لي روح لها تاني؟ دلوقتي بتقولي لها ابنك اللي في بطنها ما رضيتيش بيها وهي رقاصه بتحبني؟ انما راضيه بيها دلوقتي وهي محبوسه وبتكرهني؟ ده عوض يا ابني، ربنا قسمهولك وكل شيء بأوان يا ابني. بزيادة بقى يا ابني، بزيادة. احنا افترينا يا امه، احنا افترينا، والرد لسه معلم على وشينا من بنت الباشا، لسه مكويين بنار الضنا اللي راح قبل ما تشوفوا عيني وقبل حتى ما تلمسوا ايدي قبل ما اشم ريحته. النار دي انا مكويه بيها اكتر منك يا حبيبي. النار دي شالت الغشاوه يا ام، وخلتني احس بوجع كرامه اللي مش قادره تصرخه، وغلان فريده اللي حرق ابني، حرق ابني في بطنها، وظن رمانه اللي وقفت للدنيا كلها وقفشت في حته مني جواها. كفايه كفايه. انت بتحاكمني؟ بتحاسبني وعايز تشيلني الليله بحالها؟ وكل ده ليه؟ عشان وقفت في ظهرك وخليتك كبير السوق يا فندينا؟ أنا نفسي أعرف قلبك ده إيه؟ قلبي زاح الكل وحطك مطرحه، داس على أعز الناس وآخرهم الخير لأجل ما تقوى وتحمينا. هو ياما علشان نكبر لازم ندوس؟ يعني علشان نقرب لازم نبعد؟ مين اللي قال ياما؟ مين اللي قال؟ حطيتي قدامي كل حاجة وعكسها؟ انت كعبلتيني يما، كعبلتيني، شايلتيني هم دنيا انت بس اللي عايزاها، ربيتي جوايا شطاري، ربيتي معايا يما، خليتيني عايش عمري كله مستني الموت في اي لحظة، تسيبيني ياما عيش زي اي حد؟ كنت تسيبيني عيش زي اي حد هيموت برضه، بس بعد ما يكون عايش يوم واحد من غير خوف؟ ليه ياما؟ السلام يا خالد. حاضر يا خالد.
الحق افلتينا، الخر رجع. الخيل يا ماما، الخيل بره. زاز. ايوه يا حاجه. خال، جيت وقتك يا خال، وحشتني. اه خال، اه خال، اه يا ولا، قوم قوم يا خميس، قوم يا ولدي. يعني خلاص كرامة طلع أصدق من كلامك يا ضبيا، وطلعتي بتمشي. قوم يا خميس، حتى دي مخبيها عني. قوم يا خميس، انت أقوى من موت يا خميس. قوم، الموت مش أقوى مني علشان ياخدك مني. أنا شايف ابني يا عمو بيضحك لي من بعيد. قوم يا خميس، انت اقوى من الموت يا خميس، انت اقوى من الموت. ده انا ضاوية، انا اكبر من الموت. قوم يا خميس، قوم يا خميس، الموت متقوى مني. لا يا خميس، الموت اقوى منك. لا يا خميس، الموت اقوى منك. انت اقوى من الموت، انت اقوى من الموت يا خميس. انت انا قدك يا موت. انا ضاوية، انا ضاوية.